السلام عليكم، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مباركة ورمضان كريم، تقبل الله صيامكم قيامكم وصالح أعمالكم. اليوم إن شاء الله غادي نتشارك معكم يعني المائدة ديال الإفطار ديال اليوم الأول ديال رمضان. نتمنى إن شاء الله الاقتراحات ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا معايا في هذا الفيديو هذا. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني بواحد اللايك، تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بجديد الوصفات. ونبداو بسم الله الفيديو ديالنا. بسم الله. اول شيء غادي نبدا التحضير ديالو اللي هي الحريره. المهم ما غاديش نديرها بالتفصيل حيت يعني تقريبا راه المغاربه او الحدقات كاملين راهم كيعرفوا يحضروا الحريره. المهم في ديك الميكا حنا قاسمين دايرين يعني دايرين فيها القوام، دايرين كميه ديال القزبور والمعدنوس والكرافس ودايرين فيها حتى المكور. المهم حنا كنديروا المكور في الحريره تيجي بنين بنين بزاف. ولاحظت يعني شحال من وصفه شفت في اليوتيوب ما كيديروش كاع المكور في الحريره، واش غير حنا عائلتنا اللي كنديروه. المهم ردوا عليا اللي كدير حتى هي المكور في الحريره تقولوا لي. بالنسبه للناس ديال الدول العربيه المكور اللي هو الكرومب على ما اظن. شلت واحد البصله صافي، وغادي ندير التوابل. غادي ندير البزار، سكينجبير والخرقوم. مغاديش نديرو الملحه طبعا باش يعني باش ما كنزش لينا الحمص. غادي ندير شويه ديال الزيت، وغادي ندير واحد الطامه ديال الزعفران. المهم كتبقى اختياريه. صافي من بعد المهم نتوما لما كنتوش مزروبين شحروا هاد المكونات مع بعضياتها باش يعني كتقلى مزيان، كتزيد تعطي واحد البنه. ما كانش عندكم الوقت، مهم انا درت كلشي دقه واحده. درت الماء غنسد عليها طنجره ديال الضغط حتى كيطيب داك الحمص. ومن بعد غادي يعني ندوروها بالدقيق. ومن بعد كنضيفوا الطماطم مع مركز الطماطم، كنعاودو يعني نخليهم حتى يعني كيطيبوا مزيان. واخر شيء كنضيف شويه ديال الشعريه وكندير شويه ديال القزبور والسمن. مهم هذه هي الطريقه اللي معروفه ديال الحريره المغربيه. ممكن يعني في هذه المرحله هذه الاولى آه، تضيفوا واحد طريفات ديال اللحم. المهم الا كان عندكم او واحد العظيم ولا شي حاجه، المهم باش كيزيد يبنن. تقدروا ديروا حتى واحد العود ديال القرفه، يعني مره هكا، مره كنديرها بالقرفه مره ما كنديرش القرفه. المهم على حساب كل مره وكيفاش كنبغي نحضرها وعلى حساب داكشي اللي متواجد في البيت. صافي غادي نرد الحريره ديالي طيب، ومباشره غادي ندوز باش نحضر العجينه ديال لي طارطوليت. المهم هنا هاد العجينه هادي غادي نحضر اون بات بغيزي كيف ما ممكن تحضروا عجينه ديال الصابلي لهاد لي طارطوليت هادو. يعني راه عندي على القناه وصفه ديال العجينه ديال الصابلي اللي ناجحه. غنخلي لكم الرابط ديال الوصفه اسفل في صندوق الوصف. الا بغيتوا تحضروا بها هاد لي طارطوليت فتا هي راها يعني دايزه. المهم بسم الله. عندي هنا في واحد الاناء 250 غرام ديال الدقيق، ضفت عليه 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي. نسمت بشويه ديال بودره الفاني او كديروا واحد الكيس اللي منسم بالفاني. ومن بعد غادي نضيف 125 غرام ديال الزبده اللي تكون بحراره ديال المطبخ. غادي نبقى كنلبس داك الدقيق مزيان بالزبده، يعني نبسبسوه بها يعني بحال الشكل اللي كنبسبسو كسكسو او سميده بالزيت. المهم حتى كيتلبس لينا داك الدقيق تماما بالزبده. من بعد غادي نضيف واحد البيضه اللي تكون متوسطه الحجم. المهم هاد البيضه هذه هي باش غادي نجمعوا العجين ديالنا. نحاولوا منين نضيفوا البيض ونجمعوا بخفه، ما نبقاوش كندلكوا ولا شي حاجه. انا هنا راني درت الخليط فوق سطح العمل باش هكا يعني تجمع لينا العجينه ديالنا بخفه وما نجلسوش كندلكوا فيها. في حالة إلا ما جمعت لكمش العجينة فكتضيفوا معلقة كبيرة ديال الماء أو ديال الحليب. المهم أنا ما احتاجيتش نضيف الماء حيت البيضة يعني كان الحجم ديالها غادي شي شوية كبيرة، يعني ما ضفتش كاع الماء. صافي كنبقى هكا غير كنجمع، ما كندلكوش ولا شي حاجة، يعني غير هكا تنجمعوها. صافي غادي نديرها في بلاستيكه
ونخليها جانبا كترتاح غير فوق سطح العمل. ما ندخلها لا ثلاجة لا حتى شي حاجة، دابا اصلا الجو بارد. طبعا الا كان الجو سخون او عندكم المطبخ سخون، ففي هذه الحالة طبعا كتدخلوها للثلاجة، كترتاح تقريبا واحد 20 حتى ل 30 دقيقة. فهاد الأثناء على ما كترتاح لينا العجينة غادي نمر باش نحضر لا كريم باتيسير. بالنسبة للكريمة ديال الباتيسير عندي في كاسرونة 250 مليلتر ديال الحليب، ضفت عليه 2 معالق كبار ديال السكر، غادي نسم بشوية ديال الفاني، غنضيف كذلك معلقة كبيرة ديال البودرة ديال لا كريم باتيسير، غادي نضيف صفر ديال البيضة. المهم انا كلشي كنديرو دفعة واحدة، يعني ما كنحتاجش نسخن الحليب مع السكر بوحدو ونخلط البيض يعني بوحدو، كندير كلشي دقة واحدة. صافي ضفت داك الصفر ديال البيض كنخلطو مزيان يعني حتى كيندمج لينا داك البودرة ديال لا كريم باتيسير والبيض، يعني ما تيبقاش باين ولا كاينين شي حبيبات. صافي غادي ندير الكاسرونه ديالي فوق النار على نار تكون هادئه، كنبقاو مستمرين في التحراك حتى يعني كنحصلوا على كريمه كتكون عاقده، يعني شكل ديال لا كريم باتيسير. صافي غادي نغطيها بلاستيكه، طبعا عارفه حنايا البلاستيكه تنقيسوها مع الكريمه باش ما كديرناش واحد القشره او لاكروت، وندخلوها للثلاجه كتبرد لينا حتى الوقت ديال التحضير لي طارطوليت. صافي هنا بعد ما ارتاحت لينا العجينه تقريبا خليتها واحد 20 دقيقه فوق سطح العمل، غادي نرش شويه ديال الدقيق وغادي نبدا كنطلق العجينه ديالنا. بالنسبه ممكن كذلك يعني تطلقوا العجينه ديالكم بين بلاستيك غذائي او ورق ديال الطبخ، انا اكتفيت فقط بالدقيق. تنبدا كنطلقها يعني يكون السمك ديالها متوسط، ما تكونش رقيقه بزاف عاوتاني في نفس الوقت ما تكونش غليظه، او على حسب نتوما السمك ديال لي طارطوليت كيفاش كتبغيوه. صافي غادي نكتفي بهذا القدر هذا من التمديد. ودائما يعني قبل ما اننا نشكلوا العجين ديالنا او نرشموها، فاحنا كنقلبوها، كنرشوا شويه ديال الدقيق وكنقلبوها باش هكا منين نكونوا كنقطعوا العجين كتهز معنا بكل سهوله. بالنسبه لي طارطوليت انا هنا غادي نستعمل هادو تيجي الشكل ديالهم بيضاوي. المهم ممكن ديروا هاد العجينه دي تحضروا بها اون طارط كبيره او كتحضروا بها دي طارطوليت اللي تيكونوا صغار. غادي نبدا كنقطع. المهم انا هنايا قطعت بواحد الزلافه وكنبدا كنلبس العجين ديالنا في المول. انا هنا غادي نقطع العجين ديالي كامل، وعاد من بعد غادي نبدا كنديرهم دوك الدوائر في المول. صافي هنا بعد ما يعني قطعت العجينه ديالي، فدوك الزوائد اللي بقاو لنا ديال العجين نحاول اننا نحيد لهم الفائض ديال الدقيق ونجمعهم، ما ندلكهم حتى شي حاجه، نخليهم جانبا كيرتاحوا لنا على ما تنكمل يعني التشكيل ديال دوك الدوائر كنديروهم في المول. كناخد واحد الدائره ديال العجين وكنلبسها هكا في المول، نحاولوا اننا نضغطوا في الجوانب باش كياخذوا داك الشكل المسنن ديال المول. صافي من بعد كنضغط عليهم هكا بالمدلك باش كنحيدوا داك الفائض ديال العجين. صافي وهكا كتكون لي طارطوليت ديالنا راهم تلبسوا لنا بالعجين تيكونوا بهذا الشكل هذا. غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه حتى نكمل التشكيل ديال العجينه ديالنا كامله. صافي هنا بعد ما كملت التشكيل ديال العجين، هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها، عطاتني 10 ديال دوك لي مول البيضاويين او اوفال، وعندي وحده دائريه يعني هي 11. صافي كنتقب العجينه ديالنا مزيان بواحد الشوكه. الفران اللي شعلته من قبل كيسخن لدرجه تكون 180 درجه. بعد ما ثقبتهم غادي نجيب غير واحد ليمول باش غادي نتقل هاد لي طارطوليت ديالنا باش هكا منين ندخلوهم للفران يعني ما تهش معنا العجينه. ممكن الا بغيتو كديروا فوق منهم ورق ديال الطبخ وديروا تقلوهم بالحمص او كتقلوهم بالعدس او اللوبيا، المهم اللي كان عندكم. انا هذه هي الطريقه اللي كندير، يعني كنضغط غير على داك المول
أي مول كان عندكم المهم ديال لي طارطوليت ولا شي حاجة، المهم اللي يدخلوا لنا في وسط دوك لي طارطوليت كنضغط عليهم باش كيثبتوا مع العجين وهكا كيلصقوا فيها ويعني وما كتنتفخ ليناش. صافي غادي ندخل لي طارطوليت ديالنا للفرن. غادي شعلت عليهم غير من التحت يعني تقريبا واحد 20 دقيقة شعلت عليهم من التحت. يعني شفت هكا العجين بدا كتحمر لينا من الجوانب. من بعد زولت دوك ليمون الفوقانيين وشعلت عليها من الفوق وخليتها يعني كتحمر لينا وكطيب حتى من الفوق. في هاد الأثناء فأنا كنت جبت العجين ديال البيتزا من المجمد وخليته يطلق يعني كيرتاح. بالنسبة لهاد العجين ديال البيتزا راني شاركته معكم في التحضيرات المسبقة ديال الشهر الفضيل. غادي نخلي لكم الرابط ديال الوصفة أسفل في صندوق الوصف. مهم راهم مازالين جامدين شوية شي حبات. صافي كنديرهم هنايا في المول غنخليهم جانبا يعني على ما كنحضروا المكونات ديال البيتزا. صافي هنا بعد ما وجدت جميع المكونات اللي غادي نحتاجها في التحضير ديال البيتزا. الصلصه ديال البيتزا حتى هي راني كنت محضراها من قبل في الفيديو ديال التحضيرات المسبقه للشهر الفضيل. غنخلي لكم الرابط ديالها اسفل في صندوق الوصف. كتجي بنينه منسمه لذيذه وسهله في التحضير. المهم هذيك القرعه الاولى راه مازال ما كملتهاش وعندي مازال قرعه واحده اخرى مازال كاع ما حليتها. صافي كندير واحد الكميه ديال الصلصه ديال البيتزا ديالنا فوق العجين. من بعد درت واحد البصله اللي شحرتها شويه ديال الزيت شويه ديال الملحه وشويه ديال البصار. وغادي ندير شويه ديال الزيتون وشويه ديال الثوم. وفي الاخير غادي نضيف القليل من جبن الموتزاريلا وكنزينو بواحد الحبه ديال الزيتون الاسود. مهم طبعا كيف عارفين الحشوه كتبقى على حسب الذوق ديالكم. ممكن تزيدوا الذره تزيدوا الشامبينيون ديروا الفلافل. المهم على حسب كل واحد وشنو كيبغي يتناول فيها. صافي غادي ندخل هنايا البيتزا ديالنا الفرن. يعني الفران راه مازال عندي سخون بحكم كنت عاد طيبت فيه لي طارطوليت خليته شاعل. ندخل البيتزا ديالنا يطيبوا وفي نفس الوقت يعني منين غادي ندخل البيتزات غادي ندخل كذلك عندي هنايا البسيطلات بالدجاج مالحين بالنكهه ديال السمك لكن بدون سمك طبعا. مهم جبدتهم هما مازالين جامدين كنديرهم هكا في الصينيه ديال الفرن كندهنهم لا بزيت لا بتا شي حاجه. كنخليهم كيف ما هما وغادي ندخلهم للفرن. يعني في نفس الوقت كيطيبوا لنا البسيطلات وكذلك تيطيبوا لنا حتى البيتزات. وكيف كتشوفوا هكا تينفعوا بزاف هاد النوع ديال التحضيرات المسبقه اللي كنوجدوهم من قبل. صافي هنا تيكونوا لي طارطوليت ديالنا راهم طابو. بغيتوهم يجيكم مقرمشين فكتحمروهم مزيان. بغيتوهم يجيكم هشاش ولا رطبين فكتخليو اللون ديالهم يبقى هكا يعني شويه فاتح. المهم واخا هكا محمرين لكن راهم تيجيو هكا مقرمشين ورطبين في نفس الوقت يعني تيجيو هشاش كتجي لاباط هشيشه. بالنسبة لاكريم باتيسير فبعد ما بردات كنعاودو نخدموها مزيان باش كتطلق. ونحتاجو كذلك واحد تشكيلة ديال الفواكه. انا هنا استعملت الفراولة الموز البرتقال يعني شرائح ديال البرتقال والكيوي. مهم كتبقى الفواكه على حسب شنو اللي نتوما متوفر عندكم. كندير في الوسط ديال دوك لي طارطوليت واحد المعلقه كبيره ديال لاكريم باتيسير. ومن بعد كنزين من الفوق بالفواكه. المهم كيف قلت لكم تيبقاو على حساب الذوق ديالكم. واخر شيء من بعد ما كنزين لي طارطوليت ديالنا بدوك الفواكه كندير لهم واحد الدهينه خفيفه ديال الناباج. او ممكن ديروا السيرو او ممكن ديروا مربى الخاص بالحلويات يعني كتدفيوه شي شويه وكتزيدوا معاه شويه ديال الماء وكت يعني كدهنوا به دوك الفواكه غير باش يعني كيعطيونا واحد لا بريونس تيجيو هكايا لامعين. صافي كتكون هنايا الحيرات ديالنا راها وجدات. المهم ما صورت لكمش المراحل كامله. كيف عارفين يعني بعد ما طاب الحماص كنضيفوا الدقيق كنخليو داك الدقيق حتى يعني كيطيب مزيان. من بعد كنزيدوا الطماطم مركز ديال الطماطم ونخليوها يعني كت يعني كتطبخ مزيان وكطيب. اخر شيء ضفت هنايا كيف شفتوا ضفت واحد الكميه ديال الشعريه وغادي نضيف شويه ديال القزبور وغادي نضيف السمن.
ونخليه يعني حتى يعني كطيب لينا ديك الشعرية وكتكون الحريرة ديالنا راها جاهزة. صافي آخر شيء غادي نحضر معاكم اللي هو عصير. المهم بقاو لي دوك الحبات ديال الفراولة من لي طارطوليت. درت في الكاس ديال الخلاط واحد الكمية ديال عصير البرتقال، ضفت واحد كمية ديال الفراولة المجمدة، وغادي نضيف جوج ديال الحبات ديال الموز وجوج ديال التفاحات. المهم تيجي هاد العصير هذا لذيذ لذيذ بزاف، يعني عصير كوكتيل او عصير باناشي. وطبعا شحال ما زدتو ديال الفواكه شحال ما تيجي ثقيل كتر، يعني تقريبا انا هنا راني دايره واحد اطر ونص ديال عصير البرتقال. المهم ما جانيش ثقيل بزاف، ولكن المهم هو هذاك في القوام ديالو جانا هو هذاك. وطبعا بالنسبه للحلاوه كتبقى على حسب الذوق ديالكم، انا ما كنتش ضفت له السكر، خليته هكاياك طبيعي. المهم حنا شربنا هكاك. بغيتو تزيدو السكر زيدو، بغيتو ديروا العسل حليو بالعسل، المهم لكم الاختيار. وهكا تنكونوا حضرنا جميع الوصفات ديالنا. غادي نتشارك معكم الطريقه ديال التقديم اللي بزاف منكم يعني كانوا طلبوا مني نبقى هكا في هذه السلسله ديال التقديم ديال الوصفات في رمضان. بالنسبه لي طاحتولي درتهم هكاياك في طبيصلات فرديين. و بالنسبة لدوك الطبيصلات أو طبيصلات صغار غادي ندير فيهم شوية ديال التمر، تقريبا واحد 3 ديال الحبات ديال التمر لكل واحد، وشوية ديال الشباكية ما شاركتهاش معكم هاد العام، لكن راه نفس الوصفة اللي نزلت لكم داك العام هي اللي حضرت بها يعني هاد العام، ما فيها شي حاجة جديدة، كتبقى القوام هو نفسه، التشبيكة هي نفسها، المهم غير الطرق كتختلف فقط. صافي رشيت على الشباكية شوية ديال الزنجلان. صافي هنا كتكون البسيطلات ديالنا راهم طابوا وتحمروا. هو من الافضل تقدموا البسيطلات، يعني الا كان عندكم الخس ديروهم هكايا فوق من الخس، يعني يزيد يعطي حتى منظر في الطبق. خصوصا ان الطبق ابيض ما يجيش كلشي كامل بيض، كيزيد يعطي حتى واحد اللون وواحد المنظر زوين. المهم انا مع الزربه وقربت يعني قرب الاذان، ف ما مهم ما درتش دوك البسيطلات، ما قدمتهمش هكايا فوق الخس، لكن كانت في بالي المهم مع الزربه والضغط نسيت. صافي كذلك البيتزات ديالنا كانوا هنا راهم طابوا ووجدوا، يعني دقه واحده هكا دخلت البيتزات مع البسيطلات دفعه واحده. بعد ما يعني طابوا طفيت الفران، خليتهم في الفران هكا يبقاو سخان حتى الوقت ديال التقديم ديك 10 ديال الدقائق 15 دقيقه كنبداو كنقدموا وكنحطوا. المهم البيتزا درتهم هكا في طبق كبير باش يعني مثلا يجي في الوسط هكا، كنت راسمها في بالي يعني كل واحد كيدير الطبق الفردي ديالو قدامه، والبيتزات كيجيو في الوسط هو، ويعني سوبيرة ديال الحريرة، سوبيرة هي هذيك. المهم هكا انا كان عندي الرسمة او التقديم في بالي كان هو هذاك. صافي كذلك هنايا العصير ديالنا ها هو راه حتى هو جاهز، كيف درناه بالبرتقال، الفراولة، الموز والتفاح، تيجي خاتر يعني ماشي خاتر بزاف وماشي خفيف عاوتاني بزاف، كيجي بنين. المهم بالنسبة للناس اللي بغاو العواصر أو العصائر، المهم فوق ما طبعا نتشارك معكم هكا مائدة ديال الإفطار، نتشارك معكم شي عصير. صافي هنا كتكون الحيرة ديالنا راها جاهزة كيف كتشوفوا، تتجي بنينة ولذيذة، خصوصا إن درتو مع هذيك الصلصة ديال الطماطم اللي كنت فايته حضرت معكم. المهم غادي نخلي لكم الرابط ديالها اسفل في صندوق الوصف، الا درتوها مع الحريره كتعطيها واحد المذاق يا سلام. انا كانت بقات لي نص قرعه ضفتها معاها، زادت عطاتها واحد البنه يا سلام. المهم كان هذه هي الوجبه ديالنا ديال الافطار ديال اليوم الاول من الشهر الفضيل. اتمنى ان الاقتراحات ديال اليوم يكونوا عجبوكم، تكونوا استفدتوا معايا ولو بالقليل. ما عليا نقول لكم غير بالصحه والراحه، تقبل الله صيامكم قيامكم وصالح اعمالكم، والسلام عليكم.